السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نقدم لكم المقروط معسل. المقادير كالتالي: 3 عبار سميد وعبر سمن وزبدة مع بعض. تخلطي السمن وزبدة. العلبة تاع السمن هاهي مخلطة زبدة وسمن، مذوبينها في البان ماغي ولا في الميكرووند. نخلطوهم مع بعض، نخلطو مع السميد يكون خشين. انا نخدم بسميد مولا هو الاحسن. سميد مولا هو قاع هذا الوقت اللي راه شباب. نخلطو باش يدخل الزبده مع السميد. نخلطو جيدا، وماذا بكم تخلوه يبات باش يشرب الزبده والسمن، يبات احسن. مغرفه لافاني، مغرفه زبده فرينه، عفوا مغرفه فرينه باش يشد لنا. نخلطوا المقادير كاع مع بعض، نفتلوه برك، نفتلوه باش يدخلوا الزبده واللافاني والمغرفه تاع الفرينه يدخلوا مع بعض، ونخلوه بجهه يبات وغدوه نستعملوه مادام يشرب، مادام يجي شباب المقروط. راهو جد بيتناه. دوك نرشوه بشويه تاع الماء، شويه قرصه ملح، نسينا الملح، قرصه ملح باش يكسر الحلاوه من يتعسل، باش يكسر الحلاوه. دوك نبيتوه. راه دروك نبداو نرشو بالماء غير بشويه، الماء غير بشويه باش ما يتعجنش. وتفتليه، ماذا بيك تفتليه، ما تدلكيش، تفتليه كيما تفتلي الطعام، وتحليه هكا، وتحليه وتفتليه باش يجي من تاكليه يجي مزرزر ويجي طري. غير بصبعك تخدمي، غير بصبعك. دروك وجد المقروط. دوك نديرو العقدة تاع التمر. ماذا بيكم تشرو التمر اللي يكون تمر، تقروا له العلفة وتدلكوه، وديروا له شويه ما زهر وشويه سكر. درتوه بالتمر، ما درتوش باللوز، درتوه بالتمر. ونصنعوه حرابش، ونديرو حفر نحطو دوك الحرابش في الحفرة في الوسط. نستفو كاع داك التمر اللي كعبشناه، داك التمر وجدناه كاع نستفوه.
قبل ما تخلطي المقروط وجدي التمر، ديري له الماء زهر ودلكيه وديريه كعابش وجديه على جهة باش تجيك العملية تجيك سهلة، عملية الخدمة تجيك سهلة. ودروك نلموه بيدينا، دروك ما تزيدي لا ما لا والو، ديجا راه واجد وراه دروك غير نلموه بيدينا ونطبعو كما راكم تشوفوا في الفيديو. نقلبوه ناخدو الطابع المشرط. كاين شعا من الطابع، كاين هما طوابع راهم على كل نوع. درت لكم هذا الطابع، راح ندير لكم 3 انواع نتاع المقروط، المقروط تاع المخطط والمقروط تاع البريستيج بلي فخوي سيك. نديرو المقروط مخطط ومن بعد نزيدو نديرو تاع بريستيج اللي يجي بالفواكه الجافة فخوي سيك. دونك نلموه بيدينا وبالموس، نلمو دوك باش الشفايف ما يجوش، نلموهم بالموس ونلمو بيدينا. نطبعوه بالطابع، نطبعوه مليح باش الديسان يخرج، لازم تطبعي مليح. نعاودو نطبعوه مرة تانية باش يخرج الديسان شباب. نقلعو الحواف بالموس، نقلعو الحواف. نفينوه بشوية، منخلوش هداك هادوك الفتات، نفينوه مليح، نقطعوه. وفي التقطاع عينك يا ميزانك، لازم قاع يجوا على حبة وحدة على حساب الخطوط، تقطعي على حساب الخطوط. وجد دروك نلموه مليح. شوفوا الشكل كي خرج شباب. هذا نورمال مقروط عادي، دوك نديرو المقروط بريستيج. هذا هو الطابع تاع المقروط بريستيج. كاين هذا وكاين الطوي تاع اللوزة. نقطعو ديجا انا دايرين التمر في الوسط، دوك نقطعو بالقطاعة. شوفوا كي خرج شباب. ونديرو تاني تاع اللوزة اوفال، راهم اشكال وانواع من الطوابع، راهم على كل نوع،
وانتيا الاختيار تاعك. المغرور دروك راه يجي منوع بزاف. ماذا بيكم تغطسوا الطابع، تغطسوه في الماء باش ما باش يجي الشكل الشباب تاع شوفوا كي جا. استغفر الله العظيم. دروك نقلوه. نعسلوه. شوفوا كي حمار. نقطروه مليح من الزيت ونعسلوه. نقطروه مليح من الزيت، نخلوه يقطر شويه ونعسلوه في العسل اللي يكون دافي. ونخلوه يتعسل ونديرو الشبكه الثانيه طيب، وحتى طيب الشبكه الثانيه باش نحو الاول باش يتعسل غايه. ندير حتى طيب الشبكه الثانيه باش نقلعو المقروض مع العسل. خلوه يتعسل في غردو، ما تتقلقوش عليه. شوفوا الشكل النهائي. ها هو المقروط تاعنا راه معسل واجد. دوك نزينوه بلي فخوي ساك بالفواكه الجافه. نديرو في الكيسات ونزينوه ضربه واحده. جا شباب وجاي. دوك نقسم لكم الحبه باش تشوفوا كي جا في الوسط. نديرو نواة كاجو، بيستاش، وحبه لوز، ولا حبه بندق، نواة كاجو، بيستاش. وفي الاوفال نديرو حبه لوز. شهيتكم الشهوة في الجنة ان شاء الله. والتزيين انتيا والاختيار تاعك. شوفوا الشكل. دوك نديرو حبه لوزه في الاوفال، نديرو حبه لوزه. شوفوا هذا الاوفال راه معسل مليح وراه طري. ان شاء الله كل يوم جديد، وراح نلبي كاع الطلبات تاعكم ان شاء الله.
الاخت اللي طلبتني على المقروط راني وفيت الطلب تاعها، وان شاء الله قاع نوفيكم الطلبات تاعكم ان شاء الله. هذه كلاتو المقروط تاعي وعجبها بزاف بزاف، وقالت لي ماذا بيك ديريهولنا، وها راني درتهولك، وشهيتك تشهايه ان شاء الله في الجنه وبالصحه والراحه، والمره القادمه ان شاء الله. ما تنساوش تدعموا قناتي بلايك، ابوني ماذا بكم تابوني. دوك نقسموا الحبه، نقسموها باش تشوفوا كي جا من الداخل. شوفوا كراه الطري راه يدوب في الفم، شوفوا كراه الطري وراه يدوب في الفم.